اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربي لك الحمد على نعمة الإسلام وكفى بها نعما. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. يا ربنا يا خالقنا يا سيدنا يا مولانا يا ربنا لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان وعلى نعمة الصلاة والقرآن وعلى نعمة الصيام ونعمة رمضان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا رب وقفنا أمامك نشكو ذنوبنا وعيوبنا وتقصيرنا وغفلتنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا. ويا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا يخشى الدوائر ولا تغيره الحوادث. يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار وما توالي منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا جبل ما في وعره ولا بحر ما في قعره. اجعل خير عمرنا آخره وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربي لك الحمد على نعمة الإسلام وكفى بها نعما. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. يا ربنا يا خالقنا يا سيدنا يا مولانا يا ربنا لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان وعلى نعمة الصلاة والقرآن وعلى نعمة الصيام ونعمة رمضان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا رب وقفنا أمامك نشكو ذنوبنا وعيوبنا وتقصيرنا وغفلتنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا. ويا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون
يشكون ولا يخشى الدوائر ولا تغيره الحوادث يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار وما توالي منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا جبل ما في وعره ولا بحر ما في قعره اجعل خير عمرنا آخره وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا ربي لك الحمد على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله يا ربنا يا خالقنا يا سيدنا يا مولانا يا ربنا لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان وعلى نعمة الصلاة والقرآن وعلى نعمة الصيام ونعمة رمضان ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رب وقفنا أمامك نشكو ذنوبنا وعيوبنا وتقصيرنا وغفلتنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا ويا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا يخشى الدوائر ولا تغيره الحوادث يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار وما توالي منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا جبل ما في وعره ولا بحر ما في قعره اجعل خير عمرنا آخره وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا ربي لك الحمد على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله
يا ربنا يا خالقنا يا سيدنا يا مولانا يا ربنا لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان وعلى نعمة الصلاة والقرآن وعلى نعمة الصيام ونعمة رمضان ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رب وقفنا أمامك نشكو ذنوبنا وعيوبنا وتقصيرنا وغفلتنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا ويا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا يخشى الدوائر ولا تغيره الحوادث يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار وما توالي منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا جبل ما في وعره ولا بحر ما في قعره اجعل خير عمرنا آخره وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم.